وبالنسبة للمجر ديالها كبير ما شاء الله، يعني تقدري ديري فيه اي حاجة بغيتي. اقتصادية، ما كتستهلكش الضوء نهائيا، ما كتستعمليش الزيت، يعني انها صحية 100%. شوفوا لي بالنسبة لل tiroir ديالها، كتجي فيها الزجاجة transparente، تقدري تبقاي تطلي على الاكل ديالك فين وصل في الطياب ديالو. زائد انها كتجي فيها ال ventilateur من الداخل. شوفوا لي، هذه راه ماشي بلاستيك بحال ال air fryer اللي كتلقاوها في الاسواق، هذه راه ما شاء الله كتجي، شوفوا لي كيفاش كتجي، la qualité ديالها زوينه، يعني métal. حتى الاكل فاش كيطيب ما كتعطيش ريحه البلاستيك بحال ال air fryer العادية اللي كنعرفوا. يعني غزاله ما شاء الله، la qualité ديالها زوينه. سارعوا استافدوا منها، ال air fryer اللي كتحلمي بها، اللي كتقلبي عليها، جات في محلات ازاهم والثمن ديال ال solde. donc هذه 6.2 لتر تاخدي غير 700.